أتينا إلا لنذبحكم يا شوي. والله ليس قتلكم أمانة. تعال ابو عريب، ارجع لي شوي. مو هيك، مو هيك. والله إلا إن قتلكم أمانة. يا شباب مو هيك. سلموا حالكم، عليكم الأمان. سلموا حالكم، عليكم الأمان. ما في أمان، عم يكذب عليكم، بدنا نلعن شرفكم. سلموا حالكم، عليكم الأمان. نلعن كسي. اعطيني بكسي، ما جاب بكسي. ما في عنده بكسي. بده واحد يضرب على هيك، يمد ايده هيك يضرب هيك. لفوت لفوت لجوا نقرب. يا شباب اهم شيء اول واحد يفوت ينتبه على حاله لما يتعبوا. امن هون، امن هون ابو يوسف، امن هيك انت. بس في ذخيرة قدامك ابو عريب. ما في، ما في حق. حشوات قاذف، حشوات قاذف هون. لا تمد مخك وانت بدون ما. تمام تمام. هون هون اكثر واحد. ترى لسه احنا بالمفرق، ها محل ما رحنا. انا من هنيك رموا علي. روحوا انتوا ثلاثة. اسمع اسمعوا اسمعوا من زمان. ابو عريب، اسمعوا اخو، انت وابو عريب والاخ فوتوا من هون، وانا وابو عايشه فوت من هون. يعني ناس تفوت هون.